وانا اليه راجعون. مشهد ماشي سهل، مشهد صعب، مشهد ماشي سهل. نسال الله الرحمة ونسال الله المغفره، الدعاء للاهل وللعائله، وانا اليه راجعون. نتمنوا الدعوات ديالكم، نتمنوا الدعوات ديالكم بالرحمة والمغفرة والصبر والاهل وللعائله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. في هذه اللحظات الدري اللي كان غرق زناتها كاين احتمال كبير انه هو هذا اللي خرج هنا، يعني في جهة عين السبع. نسال الله الرحمة وانا اليه راجعون. في هذه اللحظات يعني تم التعرف على الشاب اللي لحوا بحارة الصباح بعين السبع، هو دوك الطلبة ديال القران اللي كان في زناتها، خرجوا جوج دابا كاملين خرجوا بمرة. نتمنوا الرحمة، دعوات الاهل والعائلة، الاب في واحد الحالة اللي صعيبة بزاف مسكين، دابا راه خرجوه يعني لحوا بحارة الصباح. شكرا لعناصر الوقاية المدنية السباحين المنقذين اللي دخلوا باش انهم يخرجوه. واحد المشهد اللي ماشي سهل، مشهد اللي ماشي سهل، الاب في واحد الحالة صعيبة مسكينه بزاف. الناس راه مازال كيلتحقوا دابا، راه خرج هنا في عين السبع. فالحمد لله على الدعوات ديالكم، اي واحد الله يعاود يخلي اي واحد الاهل والعائلة، الله يرزقهم الصبر والسلوان. انا لله وانا اليه راجعون. راه تعرفوا عليه دابا، راه عرفوه، راه هو داك الوليد اللي كان طالب القران اللي تاع بحر في عين السبع. دابا راه الحمد لله ربي راه فرج عليه، فرج على العائلة ديالو. نتمناو الدعوات ديالكم، انا لله وانا اليه راجعون. بالاشارة حنا كنتواجدوا بعين السبع في هذه اللحظات. الوليد اللي دار البحر شاطئ زناتة، جوج وليدات ديال طلبه القران، يعني اكثر حوالي اكثر من اسبوع دابا راه لاحوا البحر الصباح يعني بعين السبع. نتمنوا الرحمة، نتمنوا المغفرة. انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. الاهل وللعائله ولكل من قريب او من بعيد سهم انه عاون العائلة ديالو. انا لله وانا اليه راجعون. نسال الله الرحمة ونسال الله المغفرة. انا لله وانا اليه راجعون. زناتة في هذه اللحظات احتمال كبير يعني قالك الدري اللي دار البحر في زناتة اللي كان باقي ما خرجش من دوك الطلبة ديال القران راه هو اللي خرج هنايا، ريتما يتم التعرف ديالو من قبل العائلة ديالو. هادشي غادي نتمناو. انا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. في هذه اللحظات مشاهدينا اوفياء، نسال الله الرحمة ونسال الله المغفرة، نسال الله الرحمة ونسال الله المغفرة، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دعاويكم يعني الوليد اللي كان دار البحر بزناتة راه شاكين انه هو اللي خرج هنا في هذه اللحظات في عين السبع. دابا راه غيقوموا يعطوا العائلة باش انهم غادي نتاكدوا. نتمنوا الرحمة ونتمنوا المغفرة. انا لله وانا اليه راجعون في هذه اللحظات.